بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. السلام عليكم اخواتاتي، حياكم الله وبياكم وجعل الله الجنة مثواي ومثواكم، امين يا رب العالمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. ما تنساوش اخواتاتي هذا الذكر وهذا التحصين في صلاة الصبح وصلاة العصر او المغرب، والتحصينات الاخرى راكم على بالكم فيها، احنا نعرفوها كامل. التعويذات: قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، اللهم أعذني بكلماتك التامات من كل شيء، بكلماتك التامات من شر عبادي ومن شر ما خلق، اللهم أعذني بكلماتك التامة من كل شيطان وهم ومن كل عين لامة، فالله خير حافظ وأرحم الراحمين. بزاف بزاف الأذكار مليحة اللي يديرها في الصبح مع صلاة، يديرها مرتين في اليوم، مليحة بزاف للتذكير فقط. اخواتاتي هذا المعجون اللي درته تاع هزيته من اليوتيوب، قشور تشينا وقشور القارص ولا الحامض ولا الليمون كما يقولوا بعض اخواننا العرب، ومغرف كبيرة كربونات، زوز ساشيات sachet خميره تاع الحلويات، وثلاث مغارف ايزيس. طيب اختي، طيبتهم، المهم طيبتهم، زدت لهم شوية ماء وطيبتهم في كاسرونه تاع طابو مليح، ومن بعد رحيتهم في ال Moulinex، رحيتهم مليح، ومن بعد زدت لهم الكربونات والخميره وثلاث مغارف ايزيس. المهم جا كي شغل معجون يشبه شوية، وش هو فيه حبيبات، مش كيما هذاك اللي يتباع تاع كيما ذاك البطره ولا الباخرة الماء اللي يبيعوهم دركا، حتى هما كشغل des gels هكا، جا يشبه جال بصح فيه حبيبات. المهم خواتاتي جربته على المقله، واحد المقله كحلة ما خرجهاش. المهم انا ما عنديش قوة، المهم درك نزيد نعاود نجربو مع القوة، راه ينحي والله. وليت غسلت به خواتاتي هذا، غسلت به فيه واحد الرائحة طيبة ما شاء الله عطره. المهم خواتاتي وليت غسلت به ال plaque منا كما قلت لك بهذا la brosse، هزيت كما نقولوا كمية هكا هكا ومع شوية ماء ونحك، عدت لكم برك ونحك على البلايص هذا هكا. اني حكيت ودرت الفيديو راح لي تفاصيلي ما فهمتش. نحك هكا، حكيت مليح منا، حكيت منا، حكيت منا، حكيت كامل الاماكن هذم اللي صعاب كما قلت لكم قبل. من بعد حكيتها هي كامل، لعبت عليها بال lavette، كي عبتها بال lavette، حكيتها كامل مع شوية ما دافي، عاودت مسحتها. المهم كالعادة هزيت الوسخ هذاك الخشين، زدت عاودت شللتها، زدت عاودت مسحتها، هزيت الوسخ هذاك اللي داير منه مليح بالمنشفه، زدت عاودت شللتها وعاودت مسحت. من بعد جبت هذه غطستها في، نغطس في الماء، جبت طاس تاع ماء نظيف ونغطس فيه هذا الشيت ونعاود نحك باش يخرج الخماج، خاطر حكيته طار ب la brosse هذيك. وشوفي كي تمسحي زيدي يعاود يرجع لك، زدت حكيته بهذه بالماء، نغطس في الماء وننفضها ونعاود نخرجو ونعاود نمسح ونعاود نخرجو حتى نظفته كامل بالشيت هذه. هذه بعد تعاون، هذه تاع القراعه وتاع les biberons كاينين حتى طوال. المهم خواتاتي غسلت هذا البلايص هذا الاماكن هذم، ها دخلت فيهم هذه حكيتهم، حكيت هذم بهذا المعجون هذا اللي درته، هاني حكيتهم كيف خرجوا، هاهم حكيتهم هذه بال lavette. تحكي هذم برك البلايص اللي شوية صعاب كيما نقولوا يدخل في السنين، هكا البلايص اللي هكا هذا ما يصلحش تحكي بلايص، تحكي ب la brosse هذه برك مع المعجون هذا اللي درناه. المهم ينظف ما شاء الله، حاجة التنظيف ينظف. واش ال problème اللي فيه، اللي لقيت فيه ال défaut اللي لقيتو فيه، انه فيه الحبيبات هذيك ما تبقى كيما نقولوا كي تعودي تنظفي مع الاخر وديري تبقى لك الحبيبات، تعاودي بزاف وتعاودي باش تنحيها. المهم هي تنحى، يعني تحبش مش يعني اللي يحب يكره هكا يظل يعاود والاخر. المهم فيه حبيبات شوية تقلق. حكمت les supports تاعي نفس الشيء غسلتو بهم، هاهم les supports. درك نعاود نحطها ونرجع لكم. ومن بعد خواتاتي قلت لكم كملت شوية قفالات اللي بقاو لي المقافل تاع المرامط نتاوعي، هاهم شوف كيف حكيتهم. هاهم البلايص اللي حكيت عليهم، هاهم كيف خرجوا مسخين شوية، يعني ماشي بزاف. هاهم كيفاش حكيتهم، ها كيف خرجوا. شوف هاي بلاصة اللي تخمشت لي، خرجوا القفالات. حكيت ما شاء الله، نقصتهم عليا رمضان لاحق. ها تسمى فيهم. ها شوف خطره هذا البلايص يحكموا الوسخ، هذا منا يحكموا الوسخ، هنا يحكموا الوسخ، هنا كيف كيف يحكموا الوسخ. هاهم كامل. هاهي هذه ثاني، هاي كيف كيف عندي ثاني هذا القفل الكبير. ها هو هذا كامل حكيتهم، درتهم ب la brosse هذيك ال métallique والمعجون هذا اللي درته، ها نخرجوا ربي بارك. ها تما كل مرة ندير حاجة ننظفوا شوية نظافة شويه. هذا هما خواتاتي. درك ندير ونرجع لكم. هاو خواتاتي كي ركبتها نظفتها bien. درك خواتاتي راح ندير لها هذا نغطيه. احنا في معظم الاحيان يعني ما نستعملوش الكوانن في ربعه، كما نقول نستعملوهمش في ربعه، مكثر حتى نستعملو هذا وهذا الا احيانا. انا قلت نغطي هذا باش تبقى لي نظيفه، نغطي ال côté هذا هكا. درك نعاود نرجع. ها هو كيف غطيت، خليت زوز برك منا وهذا مخليتهم مغطيين، نحط عليهم هكا حاجة ولا. هاو كيفاه دخلته من هنا من داخل، ها دخلته منا، تزيد تدخليه منا وتزيد تدخليه منا وتقطعيه شوية منا، ها منا ومنا، وتغطيه يبقاو لك نظافات باش ما يتمسخوا كل كي تخدمي على هذا. ها هذه هي من تدبيره برك. وجدت شوية هذا ثاني كيف كيف، شوية معلبات راني جبت فيهم des boîtes à manger نستعملهم باش ما نخبي فيهم. هذا كيف كيف حكيتهم ب la brosse كيف كيف. كاين اللي جبتهم تاني يتحكوا ب la brosse كامل حكيتهم. نظموا بشويه. اللي تعود مريضه، نصيحة لخواتاتي واللي ما مش قاعدين، اخدموا بشويه، نقصوا بشويه، كل مرة نظفوا حاجه، نظفوا حاجه. كيما انا ال plaque نظفتها كامل من الفوق وزدت نظفتها même من داخل، خاطر تاعي تتنحى منا تتهز. نحيت كامل، لقيت الوسخ دخل لها منا ثاني، نظفتها، نحيتها، نظفتها تنظيف مليح. ومازال كل مرة نديروا حاجة حتى نكملوا هذه. المهم خواتاتي وعدتكم برك بهذا التحضير اللي حضرته تاع هذا، كي قلت لكم في الفيديو تاع تحضري بشوية لشهر رمضان الكريم، العنوان تاعو هكا. قلت لكم اني درك نعته لكم ونسيت ما نعته لكمش. ها هو درك وليت درت عليه فيديو، قلت خليني نشارك هذا الفيديو تاع هذا. المهم على العموم هذا ينفع ما شاء الله، الريحة تاعو مليحه. وزوز مغارف، 3 مغارف ايزيس ديريه مع القشور اللي راح طيشيهم والاخر، هاهم ينفعوك تخدمي بهم قداه حاجه، تسيقي بهم، ديري بهم. وشو فيه الحبيبات، ال problème تاع الحبيبات برك اللي يقدر كيفاه يتخلي على باليش. المهم فيه الحبيبات ما يصلحش للحوايج اخرى، ما على باليش كيما التنشاف يظهر ليه ما يصلحش. كون تسيقي وتلوحي الماء وتمشي احتمال تحكي بحوايج يظهر ليه هكا ما يصلحش للتسياق، والله اعلم. واش راح نقول لكم خواتاتي، بارطاجيو الفيديو، ابونيو القناة نتاعي، ربي يجازيكم كل خير، وانشروا بارطاجيو الفيديو تاعي، انشروا خواتاتي اللي تاعهم الفائده، ونشتركوا في الاجر مع بعضنا كامل. شهر رجب مليح فيه الدعاء خواتاتي، مليح فيه الذكر، مليح فيه الاعمال الصالحه. اذا خلونا شياطين الجن والانس، خطراهم كاين في كل بلاصه، ربي ان شاء الله ينصرنا عليهم برك، والله يتعبونا. المهم خواتاتي درك كل اني نخدم بشويه، نعتلكم بشوية برك حتى نعتلكم من بعد نعتلكم واش درت كامل. المهم في امان الله.